وين رايحة؟ انا والله ما نزيد نريح في هذا الدار، خلاص j'en ai marre، خلاص غير هذا الدار اللي ما نريحش فيها. الله غالب يا بابا، ما نريحش مع المهابل. واش كاين؟ سفيان. واش به؟ ما شفتوش داير la gare routière، مطرح منا مطرح منا مطرح منا. انا عدت نكره في دارنا، نجي خارجه نلقى هذاك راقد من الاخر يقابلني منا، الاخر يخرج من لي. انا عييت منه ما نقعدش. وين اللي راقد؟ فهميني. صحابو صحاب الاخر. انا والله غير وين راهم عييت. هادو صحابو؟ راهم الداخل راقدين. انا الكوزينه، التسياق، ندخل للطواليت، هذه salle de bain راحت فيها. والله يا بابا غير كرهت، انا كرهت، ما نريحش انا يا هما. دوك انت انا يا هو، واش بك؟ هذا دخلي دخلي للصالون. لا لا ما ندخلش، لا لا ما ندخلش، راهم هنا. دوك نخرجهم. خرجهم، انا ما ندخلش. خلي في لي هنا، خرجي تروحي بعد علي بعد، دوك انا نخرجهم. انا نروح ندوره، انا نروح نتنفس. إيه. وانا نقول صورتي وراهم يروحوا. سي سفيان إيه؟ لا لا، داير لي marché هنا، شكون راني نبات برا. هذا فندق الارياح على الارواح يا خويا. شوف الماكله، الطباسه، الله الله، راقدين، والله ما نعرف figure منهم. بدك تشوف هادو لو كان نتلاقى معاهم في الطريق نخاف يبانوا لي قطاع. يو اسمع، هاي. وين راك؟ هاني هنا، هاني هنا. وش اخوي؟ هاي. حال. فطورك. صح فطورك ايه. اذن. لا لا، قريب قريب يذن، قريب العيد ان شاء الله. وش؟ وش راك دير هنا؟ لا راك راقد هنا، شكون انت؟ صاحب سفيان، جينا معاه البارح، خدمنا شوية هكذا في الليل وجابنا رقدنا. خدمتوه؟ اه. وش تخدم انت؟ ما نخدمش انا. انت صاحبه؟ صاحبه واه. وش تخدم؟ ما نخدمش انا. وش دير؟ عندي سمانه بك من خرجت من المؤسسة. مؤسسة ناشئة تاع الخدمة، عندك usine ولا؟ لا لا الحاج. اش؟ مؤسسة مؤسسة. وش من مؤسسة؟ تاع التربية، اعاده التربية. تقريه؟ لا لا. ها. يربيونا. شكون؟ تاع الحبس. الله يبارك، repris. repris. كنت في الحبس وراك عندي في داري. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، هذيك الصحبة الزينة تاع بني سفيان يا لالا. عندي قداه سنة وانا نتبع فيه ولا عنده صاحب يصلح، عنده واحد مهابسي، واحد مهابل، واحد نوض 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 خويا الله يعيشك، نوض. نزيدوا شوية بك. لا ما تزيدش، خلاص c'est bon، طفله راهي خرجت برا، انتم زيدوا عيب تباتوا في الديار تاع الناس ولا نوض على روحك، روح تحرك باش يعقب لك رمضان. انت normalement ما تصومش تفطر، تقعد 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 اخويا، رفد قشك رفد قشك، نوض نوض اخويا، رفد روحك، روح روح ترقد عند امك ولا عند ابويك، روح. انا ما بعد نفهم معاه. يا ابوي مؤسسة. أو اسمع. والله. تبع صاحبك، واش تخدم انت؟ ما نخدمش انا الحق. ها؟ ما نخدمش. والله نخدم انا. إيه، تخدم. وصاحب سفيان انت ثاني. صاحب سفيان كيما ما تخدم ما تندم. كيما وليدك انا. تبني. ايه. نوض وليدي، عندك ابويك. ما عندك عنديش، أمك. ما عنديش. ايه قاعد عندي انا وريث. ايه. شوف وليدي، ما تخدم ما دير والو. ايه. تخدمش. ما نخدمش، ما نخدمش. ماك حتى حاجة مليحة. ايه. الله يبارك، ها هذاك سفيان كاش ما جاب لي واحد مليح. نوض نوض، هاو صاحبكم سفيان راح خلينا منا. نرقدوا الحال. هم رايحين يرقدوا، رايحين يرقدوا كل. هاو صاحبك منا، روح تبعوا، نوض نوض وليدي، درت الزوره تاعك، رفد الزوره تاعك وروح، روحوا روحوا، ما تزيدش تجي هنا، على بالك هذه الدار مركوبه فيها الجنون. شو هيا وضعك؟ خلاص ما تزيدش الحاج. تجي، روح روح. هيا خلاص. روح قول لعمي الحاج، قول له ما يحبش يرقد هنا، ما تزيدش تجيوني. هيا خلاص. ايوا تفضل. نوض خويا نوض. الو. الحاج. صباح الخير. خير. شميسه شميسه الحاج. شميسه ايه. نوض نوض وليدي، انا شوف فيا السمش انا. هي من البيت، نوض خويا نوض. خير بك الحاج. نوض وليدي، صحابك راحوا، صاحب سفيان انت. نعم صح. واش تخدم انت؟ مليح لاباس عليك؟ انا نخدم شيخ الحاج، انا نلعب بالون بك الحاج. تلعب بالون؟ نعم. مشارك فيك شي ولا تلعب برك هكذا؟ لا انا في الحومه برك الحاج، نحب غير البالون انا. تحب غير البالون؟ هذا ما كان حال. بالون ترقد. لازم نرقد شوية الحاج. هو جاب ما ترقدش، راح ترقد في داركم خلاص، هو راح رقد، رقدت الناس بكري. هز قشك هز قشك. روح وليدي روح، روح تروح روح. الله يبارك، روح روح رفد قشك. هاك السبادريه تاعك. مشي روحوا روح، الله يسهل. ترى انت سبحان الله وش ندير دوك، والله ماني حاب نطلع عليه، والله ماني حاب نطلع عليه، ولا صاحب زين وانت عندنا معي يقول لك صحابي وحبابي، ما تخلطيش في صحابي. يا ربي يا ربي يا ربي، جيب الذر وندب على روحك، او جيب الذر وندب، اهبل. ميت برك، اقسم لك بالله غير ميت. سفيان سفيان هاي بيها في القش هذا. سفيان يا حسرة، يا راه مسبع ولا. اخزر هذه راهم 5 déjà احنا، ها 6. هذا نسبع عليه البيض برك وخلاص. سفيان سفيان يطلق، نوض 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 برك، نوض مقوز. نوض يا سفيان. مثلا ما يحبسنوش. اي حط الماء. وعليها راك صايم، راه طلع النهار رايح الماء، مش بيك هذايا. والله غير نسيت. وش هذا؟ ها؟ وش؟ مرقد سفيان دودو H24. مرقد؟ اه. هذاك المرقد اللي برا، الله يسترك فهمني برك. هذا الغاشي اللي راهي برا، هذه دار يعني هكا خير راني بيك وهذه دارك. كي ما تحترمش دارك تحترم راهي كي التروطوار وليدي. وعلاه يا شيخ واش نلقى الذر راكدين هنايا واحد ما نعرفوه، فهمني برك. يا شيخ واش دير لهم؟ l'application تاعي مرقد سفيان دودو ديما يعيطوا، ما كاش وين يباتوا، يدوروا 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 يجون عندي ترقيبه وانا فريتها. يا خويا مسكين، يعني انت إيه؟ تحوس على الناس اللي ترقد مش مبات بيت فيهم هكذا، وانت déjà اصلا راك ماكش دودو ماكش سفيان وترقد لي. يا ودي قلت لك ديك النهار بركة ما تدخل هنا، اختك لقيتها رايحة تهرب. اختك هذه دار محترمه سيدي، دار فيها عائلة فيها منا، وش بيك هذايا؟ رحت تسكن برا، على كل يوم ترقد لي واحد هنا في الدار. وقال لي هذاك ال couloir هذاك يجي نخلو تقرقيبه وخلاص. ترقد في الناس هنا بالصور ولا وين يروح؟ ما كانش برا والو، لا l'hôtel لا والو، قال لك ما عندناش. ما تخدم ما تكذب تاكل، نصرف عليك ميزيريا، المشاكل تكسر الراس، وتزيد تخدم double fonction عندي في الدار. انت déjà normalement انت راك تخلصني يا اخي هكذا، راك تجيب الناس من برا يسلكوا عندي. c'est pour ça لقيت الناس مصطالين هنايا، ترقد لي في العباد هنايا، ما كفاتنيش كل دوره نلقاك حاضر، ما كانش نلقى طاقة، ما كانش. علاه وليدي ولا واش ندير؟ روح حراقه ما خليتوناش، ضروا تعسوا فينا. يا نوض روح تخدم على واش من حراقه نعلب لي، تنوض تخدم على روحك، نوض تخدم، حرك دير حاجة في حياتك. هذا سيدنا رمضان راه ما يجوز لكم الصلاة. ولا هذه ماشي خدمة يا شيخ، خلينا هم جايين هاو دوكا يجوا 4 سنوات وين نديهم؟ والله réservé تمبورتي لي في الشناوه دوك انا هنا. ايه خلي كل واحد يروح يا وليدي اهدن اهدن. انا والله ماني حاب نهرجك، ما تدخليش الناس، هذه دار محترمه، هذا وين نعرفوا انا لو كون يحوسوا عليه الدولة يجونا غدوه يدوا يقولوا ما في دار الحاج الاخضر، يقولوا نرقدوا كيف هنايا في غردين عايشين في المشاكل. انا autorisé في الانترنت يعرفوني كامل. او ما دير لي والو، نحيني من ثم، فهمت ولا؟ ما عندك حتى حاجة باسمك تبيت لي في الناس، عيب صاحبي. اسمح لي دوك انا فهمني حاجة اللي نسقسيه منهم، واحد قال لي كنت في المؤسسة، واحد قال لي ما نخدمش. يعني انت لوجه ربي ما تقدرش تصاحب واحد طبيب، تصاحب واحد مدير، تصاحب واحد قاري يا سيدي. ليش يعني عندك صحابك غير اللي مش قد قد، ما عندك حتى واحد صاحب مليح، صاحب امام، صاحب مؤذن، صاحب taxieur، صاحب عسكري، صاحب بوليسي، صاحب واحد politicien، يا سيدي صاحب والي، صاحب اللي والي يستفاد منك، لا صاحب لي غير في والو. وعلاه الشيخ يا الشيخ هذا كان في مؤسسة شريفه، راح تما ضربيه ما تعاود ولا، ودو كيفاش نحوزوهم يروحوا نتلفوهم؟ لازم واحد يشدهم من يد، جبتو هنا يبات نهار يومين ينافيغي العمر ومن بعد يفرح. تبان لي ماكش صحيح. الرفيس تاكل في الرفيس، تاكل في الكاوكاو، مفلق لي الدنيا الصراحة من كل توصي، عايش وحدك يا صاحبي، عايش وحدك في البراري. والله غير تبان هذاك seul au monde، هذاك اللي عايش وحده في العالم. يا بابا نغيظك انايا، عاوني. راني عارف واش راح ندير لك انايا. ولا هذاك غالي، هذاك ما تديش، خليه تما. هذا يروح، هذا حبيبي، هذا حبيبك هذا ان شاء الله اليوم باذن الله يتسحر في الغابة عند مواليه. والله يا السي غير تديه، غير ما نقدر نطيح. حق ربي وتنوض غير نطيحك، غير نولي. والله يا السي غير نولي. امشي امشي، جناحي امشي، جناحي يتكسر. امشي. وين نمشي؟ امشي قلت لك والله ما تقعد لك حاجة من هنا. حط هنا، هات الاخرى، امشي، ما تمسوش قلت لك امشي. هات الكوفرتا هذه، هات الكوفرتا، هات l'ordinateur. والله غير نغني دوك نغني. يا طير بلا جنحين، هذاك يطير وانا ما نطيرش، هذاك يطير وانا ما نطيرش، غير نقعد هكذا طير ما نطيرش، طير ما نطيرش، طير ما نطيرش، طير ما نطيرش. يا الشيخ اعطيني الزوج تاعي اليوم suicider، والله غير اليوم نرمي روحي من الطاقة. هايا ريح tranquille، خاطر مازال ما تعرفنيش كي نقلب، ريح tranquille. كيف ندير انا؟ والله هو يدير وانا ثاني والله غير دي سبعة كان roue de secours. Voilà. يا ربي.